السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة مجددة لكم أحبابي. الشكر متواصل لكم أحبابي على تواصلكم ومحبتكم ودعمكم للقناة، وأشكر بالخصوص بهذه المناسبة أمي المصرية الطيبة الغالية على وفائها وعلى كثرة تواصلها، ولأحبابي الذين يتواصلون معي ويقترحون أفكار ومعلومات جديدة للقناة، وأتمنى أن أكون عند حسن ظنهم وأن أقدم لهم دروس قيمة مفيدة. أفضل فكرة لرسم الجبال بطريقة احترافية، فابقوا معايا وما تفوتوش الفيديو. هناك أسرار وتقنيات جديدة تفيدكم وتدعمكم. في البداية تخطيط المنظر ديال الجبال في مقدمة الصورة مباشرة على امتداد خط الأفق. كندير الجبال في أشكال مثلثة، ثم كندير جبل كبير على الجهة اليسرى وجبل الوسط. هاد الصنف ديال الجبال شكل ديال الجبال عمودية آسيوية متداخلة كيف ما كتشوفوا. ولاحظوا العملية ديال تداخل الجبال وتخطيط الجبال بطريقة سهلة. اللوحة مقاس 55-35 سنتيمتر كيف ما كتشوفوا. نبدأ بتلوين السماء بفرشاة الأنجولو. لاحظوا اللون الأزرق اللي ضفت ليه قليل من اللون البنفسجي والأبيض. وعلى فكرة أنا أرسم اليوم بألوان الأكريليك الجاهزة، لذلك كتشوفوا اللون مختلف تماما، والصباغة معجون كما تعلمون، لأن صباغة الأكريليك الجاهزة كتكون معجون كيف ما كتشوفوا. إلى دعت الضرورة كنحاول نخففها أحيانا بالماء. كنمشي مع الخطوط اللي أثرت في المنظر وخططت في المنظر باش ما نفوتش دائما الخطوط اللي حددت في الأبعاد ديال الجبال. لاحظوا هذه العملية هي أسهل عملية ممكن يديروها أحبابي في التلوين، أنك تتبع دائما الخط وما تفوتش الخط. وهاد الجزئية وهاد المسألة غتعلمكم كيفية حصر اللون أو تحديد اللون في كل عنصر في المنظر الطبيعي. نبدأ الآن برسم السحب. اللون أبيض خفيف، وكنحاول دائما ندخل اللون الأبيض في الصباغة بقى لينة ما نشفاتش. تعمدت هنا نخدمها بقى ما نشفاتش باش ندخل اللون الأبيض في الأزرق ويعطي هاد اللون كيف ما كتشوفوا، ويبين حتى الموتيف ديال تداخل السحب مع خلفية لون السماء بفرشاة لسان الطير كيف ما كتشوفوا الآن. ولاحظوا الطريقة ديال التدوير وكيفاش كنحط السحب بنفس العملية. دائما كنمشي مع السحب، نحاول نكرر العملية ديال إعادة اللون في نفس المنطقة ديال السحب، لأن تكرار عملية طلع اللون وصنع الموتيف كيبين اللون وكيعطي حتى الموتيف كما ترون مباشرة كيتدمج اللون وفي نفس الوقت كيعطيني الموتيف. غندير اللون البنفسجي لتحت، نخلي واحد الضربات ديال سحب بيضاء باينه، وندير اللون البنفسجي غندمجو مع الازرق. لاحظوا كيفاش كيتدمج مع اللون الازرق بواحد الشكل جميل، وكتعزل حتى المساحه الزرقاء الفوق والتحت لون بنفسجي مظلل للسحب. وهذه العمليه حصلت عليها بعد التكرار كيف ما كتشوف. كل ما كررت العمليه ديال صنع الموتيف كل ما كنحصل على اشكال واقعيه في المنظر. الان غندير اللون الابيض ونحاول نكون سحب بالطريقه اللولبيه. لاحظوا دائما كندور الفرشاة بهذا الشكل ونخلي المساحه لتحت مظلله، وندير اللون ديال الضوء ديال الابيض كيف ما كتشوفوا باش يبين لي السحب تدريجيا. عمليه ما كتطلبش جهد، فقط كنعاود نفس الحركه والفوق لتحت حتى نحصل على الموتيف. نكرر العمليه مرات عده. الان غنجيب اللون الازرق والبنفسجي شيء من الاسود والابيض باش نبدا نلون في لون ظل الجبل اللي في الخلفيه ديال الجبال الاخرى. هذا اللون غادي يبين لي حتى لون السماء ولون السحب. لاحظوا قوة اللون وامتداد الدرجة ديالو دائما كتجي
من لون السماء اللي هو الازرق مباشره. كنبدا الرابط في الالوان ابتداء من لون السماء. هذا اللون الازرق وبنفسجي واسود وابيض عطاني هذه الدرجه. كنضيف واحد الاضاءه باللون الابيض على الجهه اليسرى لتحت، ثم نبدا نغير في اللون. احيانا كنقويه واحيانا كنخفو باضافه الاسود والازرق والابيض. لاحظوا كيفاش كيتخفف. واحيانا كنضيف الاخضر وما كيبانش الاخضر، لانني دائما كنقوي الدعامه ديالو اللي هي الازرق والاسود. لاحظوا، ونحاول دائما ندير تنوع لوني في نفس المنطقه ديال لون الظل اللي هي الجبل. ضروري هذا التنوع كيخلق ليا واحد الموتيف ديال الخلفيه ولون عمق متغير، لان اللون الحركي في المناظر الطبيعيه هو اللي كيعطي الواقعيه، ولان حركه الضوء والانعكاس في المنظر لعبه دورها. لذلك ما نديرش دائما طبقه واحده، احيانا كنبغي نسهل فقط، اما هي في الاصل كتكون للون حركه، يعني فيه زياده والنقصان، وفيه حتى التغيرات اللونيه كتكون في الوان العمق والوان الظل كما ترون. لاحظوا الان الجبل كيفاش مغير في اللون، وهذا التغيير في اللون مطلوب باش تكون عندي حتى الاضاءه لعبه دوره ولها تاثير في التغيرات ديال لون العمق. ثم غتشوفوا من بعد مني غنبدا نحدد في الجبل كيفاش غيبان في الخلفيه ديالو، كتعطي واحد الرفلي لالوان الضوء. وهذا الشيء من بعد ان شاء الله غادي نتناولوه في حلقات اخرى. لاحظوا الان غنبدا نستعمل في اللون الابيض فرشاه الانجولو الرقيقه. فرشاه انجولو خدام بها دقيقه غتحدد ليا الموتيف ديال الثلوج. كيف ما كتشوفوا اللون الابيض غنجيبو في خط تصاعدي من الفوق لتحت ومائل. كيف ما كتشوفوا كيبين لي بهذا التحديد حتى الشكل ديال الجبل والنوع ديال الجبل. الان اللون البنفسجي غادي نحاول ندعم اللون البنفسجي باللون الابيض. ولاحظوا كيفاش بديت كنغير في اللون باش نحاول ندير انسجام ما بين لون الظل او الخلفيه لتحت لون الفراش مع لون الاضاءه الفوق. بالتالي غيعطيوني واحد الانسجام جميل وغيبين لي الواقعيه في الجبل كما ترون. لذلك تعمدت انا ندير في العمق ندير تغير لوني، وهذا التغير غادي نوازيه بتغير اخر في الوان الضوء. لاحظوا اللون الاخضر هنا كيفاش كنوزعوا، درت البنفسجي والابيض ودرت الاخضر الان. يعني التنوع دائما خاصو يكون، لان لون العمق غادي ينسجم مع لون الضوء وغادي يكونوا لي واحد الواقعيه ثم غتشوفوها من بعد. ولاحظوا نفس التوزيع اللوني اللي درت في الاخضر غنديرو في الجبل اللي على اقصى اليمين، لان جبل هذا الجبل كما يقول مغطي ومدرج على الجهه اليمنى، لذلك كتكون فيه هذه الالوان. اما هذا اللي على اليسار معرض للاضاءه فيه الوان ساطعه فيها الابيض والبنفسجي. ونبدا الان ندير في عروق وخطوط اللي غتبين لي التفاصيل ديال الجبل الدقيقه دائما بنفس الفرشاه، فرشاه الانجولو. ونبدا نخفف الان في اللون باضافه الابيض على جميع الالوان. ابيض غنضيفو على البنفسجي وعلى الازرق وغنديرو بوحدو وهكذا. المهم خاصني نحاول كما يقال نغزل الموتيف ونغزل التفاصيل ديال الجبل. لاحظوا غنبدا ندير الان في واحد الضباب باللون البنفسجي، غنديرو في اسفل الجبل غيمشي تباعا على نقطة التقاء الجبال مع الجبل، دليل على ان هذا اللون انعكاس ديال الوان السحب. ولاحظوا الوان السحب فيها اللون البنفسجي غيضرب في الجبل وغينعكس لتحت بشكل من الرفلي اضاءة وضباب لتحت. هذا اللون اللي غادي يواكب وغيوازي الوان السحب. ثم نكمل ما تبقى من العروق باللون دائما خفيف. البنفسجي نضيف ليه الابيض، الازرق نضيف ليه الابيض وهكذا. المهم نغني هذه المساحه بالعروق وبالتفاصيل باش يبان الجبل اخيرا بواقعيه وقوه
ديال التفاصيل. نضيف كذلك اللون البنفسجي وندخلو خفيف ما بين التفاصيل ديال الجبل. الان غنبدا في لون ظل الجبل اللي في مقدمة الصورة، اللون الاسود وشيء من الاحمر، واللون راه قوي الان كيبان كأنه اسود فيه شيء من الاحمر. بفرشاة الانجولو كنحاول ندير الطلاء ديالي والتلوين ديالي، نمشي مع الخطوط بدقة، ما نفوتش الخط المحدد. دائما اقولها لان الدقة ديال التلوين كتلعب حتى هي دور، لانها ميزان في تحديد اللون. ولاحظوا نفس الطريقة اللي درت في الجبل الاول، غنغير اللون بمجرد ما نبدا ننزل باللون، غندير لون اخر اللي غيبين ليا خلفية ديال شكل مروج لتحت. ثم كتلاحظوا بان هذا اللون راه كنهيئ به لون ديال صخور في اللون الاسود والاحمر، لذلك غتكون في الاضاءة اللون الاسود والاحمر والابيض والاصفر، كتكون كاضاءة لان الخلفية والعمق فيهم لونين. ودائما الامتداد اللوني وعائلة الالوان راها خدامة في المنظر. لاحظوا الان اللون الازرق واللون الاسود كيفاش غيجي هنا لتحت. علاش درت اللون الاخضر والاسود والازرق؟ درت الاخضر والاسود والازرق. اخضر درته خفيف لان هذا اللون انعكاس ديال لون الجبل اللي في الخلفيه. في الصوره فقط، في الصوره في الرسم كيكون انعكاس وكيعطي هاد الدرجه ديال اللون فيها الازرق والاسود والاخضر. غتكون عباره عن مروج وتفاصيل ديال الاتربه. الان غندير اللون الاخضر بدرجه الاسود وغنحاول نديرو هنا كعروق، لان غتكون ضربات ديال المروج والحشائش في الجبل فقط بفرشاة لسان الطير. لاحظوا الشكل ديال الضربات اللي كنوزع بها اللون الاخضر. ثم نبدا الان في تفاصيل الجبل. اللون الترابي درت فيه اللون الاسود والاصفر والاحمر والابيض. ولاحظوا الدرجه، نبدا دائما على الجهه اليسرى، لان كيف ما شفتوا في الخلفيه ديال الجبل الاضاءه جايه على الجهه اليسرى، حتى هنا غتكون الاضاءه على الجهه اليسرى. ولاحظوا الضربات، ولاحظوا الاماكن اللي كندير فيهم هذا اللون، لانها غتكون صخور وسط الجبال، لذلك ندير هذه التحديدات ونقاسم ونباعد بيناتها، لان الوسط غتكون مروج وخضره، غتكون حشائش وخضره. نضيف اللون ديال الاضاءه باضافه اللون الابيض على نفس الطبقه، اللون الترابي. ودائما غنبدا ندرج هكذا اللون ديما باضافه الابيض فقط. لاحظوا اللون الابيض ملي كنضيفو على اللون الاصفر والبني اللي هو ترابي، لون ترابي كيعطيني التحديدات ديال الصخور. نعاود نضيف طبقه اخرى باضافه اللون الابيض، ودائما على الجهه اليسرى باش تحدد لي الاضاءه ويبقى داك التدرج كيبين لي الجبال فيها حصى وتراب واحجار وصخور واقعيه. الان غندير الحشائش باللون الاخضر. لاحظوا درجه اللون بفرشاة الانجولو، كنضرب ضربات مسطحه كتعطيني بعد المساحه ديال اللون الاخضر، ونبدا تباعا ننزل لتحت باش ندير كذلك مروج بضربات فرشاة الانجولو المائله. لاحظوا كيفاش كتكون ليا الموتيف وكيفاش كتعطيني الضربات ديال الحشائش والمروج باللون الاخضر. وكندير في الطبقه الاولى، لان من بعد غادي نضيف لون اخر كيف ما كتشوفوا الان باضافه الاصفر. ودائما مني كنضيف اللون الاصفر للاخضر كيعطي خضره صفراء كما ترون، لون فستقي جميل رائع كيعطيني التدرج اللوني. وحتى التنوع ديال اللون الاخضر كيلعب دوره في المناظر الطبيعيه. لون واحد ما يكفينيش، لان غتبان درجه اللون ما موافقاش لإضاءة وانعكاسات المنظر الطبيعي. لاحظوا اللون الاخضر كيفاش كنوزعو ونحاول نغني في هذه المساحه، لان هذه الجبال كتكون مخضره دائما. هذا النوع ديال الجبال كتكون فيها الخضره والحشائش والاشجار. ثم باللون الاصفر كريم
بعمليه مسطحه. كنجيب الفرشاه مسطحه ندير موتيف ديال الاتربه، تراب غيكون تما. لاحظوا درجه اللون، ونضيف اللون الابيض فوق الدرجه بجرات يعطيني الموتيف. نبدا الان ندير في الانعكاس الضوئي على الجهه اليمنى بنفسجي وازرق بفرشاه الانجولو الجرات. لاحظوا الجرات كيفاش كنجر الفرشاه مسطحه باش تعطيني الانعكاس الضوئي على الجهه اليمنى. بالتالي غنبدا نخلق في تناغم لوني في المنظر مع اللون الازرق والاخضر والبني. لاحظوا كيفاش كيتناغموا الالوان، الوان الظل والضوء في سنفونيه رائعه. ثم نبدا نجر الان باللون الازرق والبنفسجي. بطبيعه الحال راني خففته باللون الابيض. جرات غتعطيني الانعكاس لتحت في البساط ديال الاتربه والصخور. نضيف اللون الابيض كاضاءه اخيره بالنسبه للصخور والاحجار اللي كاينه في الجبل. غتعطيني اضاءه رائعه غتبين لي انسجام مع الالوان اللي في الخلفيه ديال الجبل. ودائما الاضاءه هي اللي كتختم ليا. نضيف الابيض على نفس الطبقه ديال البنفسجي والازرق باش يعطيني اضاءه، وندير عروق وخطوط رقيقه تحدد لي الموتيف ديال الجبل. كذلك بالنسبه للارضيه، لان هذا الانعكاس حتى هو غيعطيني واحد النفحه لونيه رائعه. نفس اللون غندير لتحت ضباب خارج من الجبال، لان هذه جبال شاهقه ودائما كتكون مصحوبه بهذا النوع من الضباب. لاحظوا العمليه ديال توزيع اللون باليد بالاصبع كيفاش عطاتني. نمشي الان الجبل الاخير، غندير اللون الاسود والاخضر والاحمر. ولاحظوا الطبقه ديال اللون كيفاش غنبدا نغير فيها بنفس الطريقه اللي درت في الاول. مني كنبدا ننزل كنبدا نغير في اللون، كنضيف الازرق والبنفسجي في الجوانب باش نخففه ويكون كذلك لتحت انعكاس شيء من الاضاءه الخفيفه للجبل. الفوق كيبان غامق لان الفوق ما منعكس عليه حتى شي اضاءه. لتحت بالعكس غتكون ديك الانعكاس الضوئي اللي كاين لتحت مايل وضارب الجهه لتحت. المهم غادي ندير اللون ديال الظل هو الاول. ولاحظوا التدرج اللوني اللي كاين في الجبل. وراه ممكن نخلي الجبل بهذه الطريقه غيعطيني لمسه اخرى، ولكن ضروري نلون باش يشوفوا احبابي الاضاءه. اللون الاخضر الدرجه الاولى اللي درت في الجبل الوسط بفرشاه الانجولو. غنبدا ندير في راس الجبل ضربات في اسفل الجبل غتكمل لي المروج اللي كاينه في البساط ديال الجبل الوسط. ثم نجيب الان السكين المثلثه وندير اللون الازرق والابيض وشيء من البنفسجي بجرات. ندير الموتيف ديال ثلوج دائبه على الجبل، ونحاول ننوع اللون، ندير ابيض ندير بنفسجي، ونحاول دائما بجرات مائله كيف ما كتشوفوا ضربات مائله. وكما قلت نقدر نخلي درجه اللون مظلمه بالظل فقط. لاحظوا الجرات ولاحظوا تغيير اللون وكيفاش كنوع اللون في هذه المساحه. نضيف اللون الابيض كلمسات اخيره بعروق بفرشاه الانجولو باش نبين ثلوج كذلك في هذه الجبال، لان هذه الجبال فيها ثلوج كتبان فيها ثلوج كما ترون. ولاحظوا اللون البنفسجي غنهي به اللمسات الاخيره لان حتى هو غيعطيني انعكاس للمنظر. ونضيء الحشائش والمروج باللون الاصفر بفرشاه الانجولو. وبهذه الخطوات نكون نهيت المنظر الطبيعي ديالي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذا الدرس وخديتوا بعض التقنيات الجديده لمعارفكم. ما تنسوش احبابي اشتراك في القناه والضغط على زر اللايك والبارطاج بين احبابكم واصدقائكم. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.